اللهم افتح لنا أبواب المودة. اللهم افتح لنا أبواب القوة. اللهم افتح لنا أبواب القوة. اللهم افتح لنا أبواب المودة. اللهم افتح لنا أبواب الرزق. اللهم افتح لنا أبواب الرزق يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم افتح لنا أبواب الجنة. اللهم افتح لنا أبواب الجنة يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين وفرج علينا خاصة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا دعوناك ما أمرتنا فاستجب لنا يا إلهنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا دعوناك ما أمرتنا فاستجب لنا يا إلهنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا دعوناك ما أمرتنا فاستجب لنا يا إلهنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا عزيز يا غفار، برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين.